البنات تنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن حال. كما تتشاهدوا البنات، انا هنايا حنا في الدار عند الوالده ديالي، انا وخواتاتي جينا ندوزو مع هاد السيمانه ديال العطله، وصايمين مجموعين البنات، ووليداتنا ناشطين وفرحانين. هانتم البنات بغيت نشارك معكم هذا المنظر الزوين. هانتم البنات كما تتشاهدوا منظر غزال من بعد ما كانت صابه الشتاء وكان البرد البنات. اليوم 4 في رمضان، اليوم الرابع البنات لينا في رمضان، ومن بعد ما صبات الشتاء البنات والبرد ما بقاش، الجو واعر البنات كما تتشاهدوا. بغيت نشارك معكم هذا الجو الواعر، وتبارك الله البنات من بعد هاد الشتيوه اللي مطرات على البلاد ديالنا، تبارك الله الدنيا كامله خضراء وشجر تبارك الله مزهر. هانتوما كي تتشاهدوا الجو البنات واعر مزيان. واليوم البنات بغيت نشارك معاكم فطورنا ديال اليوم الرابع، تنتمنى يعجبكم. وبغيت نبدا لكم البنات بعد غياب شويه، غبت عليكم غياب طويل، بغيت نبدا لكم الفيديو بهذا المنظر الزوين ديال الشجر وديال الخضره. الاولى البنات اللي غنبداو بها هي غنشارك معكم الحريره. كما تتشاهدوا عندي هنا الحمص مفرك، عندي هنا البصله محكوكه، وعندي هنا طريفات ديال اللحم مقطعين طريفات صغارين. غادي نخويهم البنات تقريبا في 2 لتر ديال الماء غالي. وعندي البنات هنايا القزبر ومحتنوس والكرافس كاملين مجموع مقطعين بهذا الشكل. عندي هنا البنات العطريه، عندي نص معلقه ديال الابزار، وعندي الخرقوم وسكين جبير معلقه والخرقوم معلقه، وعندي معلقه كبيره ديال السمن، وعندي البنات واحد القريصه ديال القرفه. وغندير دابا البنات شويه ديال الملح، البنات معلقه كبيره ديال الملح. وغادي نضيف ليها دابا البنات مطيشه محكوكه. بالنسبه للمطيشه البنات عندي هنا زلافه ديال المطيشه كبيره مطحونه ومصفيه موجدها لرمضان. دابا البنات غادي نسد عليها واحد نص ساعه ونرجع لكم. دابا البنات غادي نرافقوا الحريره بمرقه ديال البصله والزبيب. عندي هنا خديت غير ركيبات هكا على هذا الشكل، وغسلتهم مزيان بالماء والملحه، وضفت ليهم البنات العطريه كما تتشاهدوا باش شربوا. غادي نديرهم هنا في كوكوت على هذا الشكل، ومن بعد البنات في التقديم غادي نديرهم في الطاجين الشكل كيبات البنات. غادي نضيفوا لهم شويه ديال العطريه. بالنسبه لعندي هنايا شي 4 ديال الفصوص ديال الثوم، وعندي هنا سكين جبير معلقه، وعندي البزاره البنات نصف معلقه، وعندي هنا البنات نص معلقه ديال الخرقوم، عندي معلقه ديال القرفه على هذا الشكل. وعندي هنا البنات كاس صغير ما بين زيت بلديه وزيت العاديه على هذا الشكل. بعد البنات غادي نشحل عليها العافيه ونخليها تشحر مزيان. عاد غادي نضيف ليها البصله، خديت 4 ديال الكركوبات ديال البصله كبارين، وتقريبا شي 4 ديال الزبيب صغيره. وغادي نرجعوا معايا البنات. دابا البنات غادي نقلي هاد الفخيضات ديال الدجاج وغادي نرجع معكم. بالنسبه للبنات البصله انا نقيتها وغادي نقطعها هكا دوائر. من بعد البنات ما غادي تقلى الدجاج غنضيفها هي والزبيب. شوفوا البنات هو الزبيب تقريبا رقدته واحد ربع ساعه، وعاد فركته مزيان وصفيته باش نضيفوا المرقه ديالنا. من بعد ما تقلات البنات شويه قلبنا الدجاج مزيان الكيبات ديال الدجاج، غنضيفوا واحد كاس ديال الماء. بالنسبه للبنات هنايا درنا المطلوع كما تتشاهدوا البنات، هادو مطيلحات تبارك الله جاو غزالين
معجونين عاديين البنات بغيت نشاركهم معكم. فايت البنات شاركتهم معكم. درنا المطلوع غادي نعمروه وغنشارك معكم البنات الحشوه ديالو. وبالنسبه للبنات هادو بنات العجينه غادي نديروها مليويات الفران. من تكون ترهف اختي غادي نشارك معكم الطريقه ديال الترهاف ديالها ديال الملوي ديال الفران. غلات الجميله زدت ليها البنات البصله وغنزيد ليها الزبيبه البنات من الفوق بهذا الشكل. وغادي نضيف ليها واحد القبيصه ديال الملحه واحد شويه البنات ديال القرفه بهذا الشكل. وغادي البنات نخلي الحافيه مهينه وغادي نصد عليها واحد ثلث ساعه البنات 20 دقيقه ونرجع لكم. بالنسبه للبنات الملي ديال الفرن تنطلقوه على هذا الشكل بالزبده والزيت. تنضيفوا له سميده تنلويوه على يدنا بهذا الشكل. بالنسبه للطرق ديال الملوي البنات تختلف. وبالنسبه للعجينه البنات تتجي مخوفه البنات ومعجونه غير بالماء والملحه، لان العجينه البنات مخوفه باش تيجي الملوي تيجي زوين. تنبقاو متبعين البنات حتى نكملوا هاد القدر اللي عندنا. بعد البنات معلقه الحريره زدت ليها تقريبا لتر ديال الماء، ذوبت عليها تقريبا شي 3 المعالق ديال المطيشه نضيفوها ليها. دابا البنات هي راه غاليه غنزيدها تقريبا شي 3 المعالق ديال الشعريه وغنضيفها البنات طحين مع الماء. المهم البنات هاد الحريره راها بلديه بهذا الشكل. صافي البنات الحريره ديالنا هي واجده. دابا غنخليوها تغلى مزيان ومن بعد نرجعو نشوفوا النتيجه. بالنسبه للبنات الحريره ديالنا هي واجده نتوما البنات هذا الشكل. صافي دابا الشعريه طابت ولا طابت. بالنسبه للبنات المطلوعه هو خمر، حنا ناخذ نخبزوه. وبالنسبه للبنات الملوي ها هو خمر ودابا غادي نرميه في الفران ونوريكم من بعد النتيجه. بالنسبه للبطبوطه البنات تنديروا معلقه ديال المايونيز، تناخذوا شويه ديال البصله مشحره بهذا الشكل وغناخذوا شويه ديال الصوصيط وغناخذوا شويه ديال الكاشير. وها البطبوط ديالنا البنات واجد بالصحه والراحه. بدا البنات اللي هو هذا الشكل ديال النهائي جا زوين البنات، جا هشيش. هانتوما البنات الشكل ديالو جا رطب.